راجل كياخذ راجل كيدخل عليه بالراجل، راجل تياخذ راجل، راجل كيديروا لهم العرس وكيدخل عليه. يدخل على البيت. وكيدخل عليه بحال العروسه. كيجيو المثليين باقي ما داير والو، تيكون عزبه بحال شي مراه تزوجات باقا بنت، فهمت؟ راه كاينين الناس classe تيبغيو الرجاله، ما كيبغيوش عيالات، كيكون لاباس عليهم بلي براجل تيبغي راجل. انا عياو معايا صحاباتي دابا عيطوا لي من سيدي علي، قلت لها لا قلت ما نجيش، تما كاينين دوك الزماحين، قلت لها ما يصلحش انا مرا محتاجبه ما نمشيش اختي. هذاك الموسم ولاد عايشه. ولاد عايشه في سيدي علي، راه كاين سيدي علي دابا. عايشه تولد. موسم في مكناس. حتى هو فيه هادشي. تا هو فيه الرجال كيتزوجوا تما، راه عالم. ديما كيتزوجوا رجال اخرين. بالراجل، راجل تياخذ راجل. تعاودوا بالله. راجل كيديروا لهم العرس وكيدخل عليه. راجل كياخذ راجل كيدخل عليه. يدخل على البيت. وكيدخل عليه بحال العروسه. الله يا ودي. ايه، كيدوروا فيها فلوس، يدوروا فيها الناس لاباس عليهم، كيعطيو عليهم كادوات. هذاك الراجل اللي كيدخل عليه تيكون واحد جديد يلا خارج للتزومحين، كيهديوه ليه كيهديوه لواحد اخر بحال شي عاده. هذاك سيدي علي بحال ديال الزماحين، شي جن تيبغي الزماحين المثليين. كيجيو المثليين باقي ما داير والو، تيكون عزبه بحال شي مراه تزوجات باقا بنت، فهمت؟ يلاه دخل داكشي جديد. يلا دخل داك الجديد يدخل عليه وحده، وراه كيتحطوا عليه فلوس صحيحه، انت ما عارفش هادشي. والله ما عارف. وانا قلتها لك دابا دايره في دماغك، حيت انا ملي كنت في ايامي كنمشي ليه كل عام انا الموسم، وعارفه هاد الفيلمات. الموسم اللي عاوتاني. هاد سيدي علي هذا. غدا. ها هو عامر غدا هذا. وفيه دابا هادشي. فيه هاد الشيء، فيه هاد المنكر كاين. حيت حنا كنسمعوا الموسم راه كاين العود، كاين الحركه. هذيك بوحدها، ولكن واحد الجهه بوحدها. دابا. دابا انا نورق لك دابا ولد ميتلي عاد قال بسم الله، باقي ما تقاش، باغي حتى هو يدير راسو بحال باغي، هو فيه داك الشيء. كيمشي عند واحد يقول لي خويا انا راه بغيت ندبر على راسي وهادي وراه فيا، تيقول لي الاخر يلاه نديك الموسم وراه غتشد فلوس صحيحه. كيجيبو كيهديو ليه الناس الفلوس، كيدخل به الاخر غيصبح به. كيدخل يشطح. تيدخل يشطح، كيبقاو يعلقوا عليه الفلوس. كيدخل يشطح. كيدخل يشطح، يبقاو يعلق، كيكريو الديور تما. هذوك الاخرين كيكريو الديور ماشي القياطن، هذوك دابا المثليين كيكريو الديور، كيكري الدار بمليون ولا كيكري دار من التحت والفوق بمليون، 2 المليون، عندهم الفلوس، كيمشيو مع الناس classe بلا ما نجبدهم. راه كاينين الناس classe تيبغيو الرجاله، ما كيبغيوش عيالات، كيكون لاباس عليهم بلي براجل تيبغي راجل. والله راه كاينين. انا شفتهم عاوتاني في اوكدال، كنت نخرج باش كنت نكريسي في اوكدال، كنزدح في اوكدال شارع فرنسا في الليل، تنطلع حتى الوحده 2 الليل عاد تنطلع انا لاوكدال، حتى 2 الوحده عاد تنطلع لاوكدال. انا حتى 2 3 الليل كنطلع لاوكدال، كندير البلاكه كنطلع كنلقى الزماحين، كنوقف انا ما تيبغيش يوقف عليا، كيوقف على راجل كيدي معاه، تيلبسوا داك الشيء مقزب، تيماكيو تيطراسيو الحجبان، كيديروا الحوته، كيلبس يدير التينيسه، ودابا راه ولاو كيديروا البزاده، راه ولاو يديروهم، كيلبس الميني، كيلبس الكبودي، لا شي تقول بنت. واخا انت حتى كتكوني مزوقه. حتى انا نكون مزوقه ما كيديوهاش فيا، كيديوها هو. وانت بنت حق. وحنا بنت حقيقيه ما تيدينيش. واحد العام دانا واحد، انا واحد. ما تتعرفيش هزك وهزك. عارفه انا بالله داوني انا وياه، واحد دانا لاباس عليه بلا ما نجبدو راه خامج فلوس. هادشي شحال عطانا؟ عطا هو 50 وانا 50,000، عطانا 100,000 بجوج، وبغى يهرب عليا الزماح. قلت شاش يهرب؟ ولا قلت لي سير جمع، قال لي رانا الله، قلت لي عا خذ وسير الله يعاونك. واش الزماح غار مني بغى يدابز معايا، وخرجت في الليل انا ديت لداك خاينه غراف وخرجت هربت من واحد الفيلا حي الرياض. يعني هذا كيعشق العيالات والرجال، هذا ما مفهومش. هذاك تيبغي يخلط الكراك. تيبغي يخلط، فهمتي، تيبغي راجل ومرأة. خويا هادشي راه كاين اخويا، الله يغفر لينا وصافي. شنو نقول لك خويا، راه علامة الساعه، ما نكذبش عليك، راه دابا دايزين حنا غير في الناس الكبار ودوك الناس اللي كيصدقوا وكيقيموا الليل وكيصليو وكيطلبوا الله المغفره، راه حنا دايزين في وجههم. يعني ما خفي اعظم. ما خفي اعظم. البكمات. وجا الصبيان والبكمات والناس اللي كيخرجوا صدقه وكيحنوا على الضعيف. شفت الناس تيتشمكروا، شفت البنات عريانين، شفت البنات عريانين دايرين الدعاره، دايرين القياطن وكيدخلوا من كاين القياطن وكاين الدعاره. في الموسم. اه في الموسم في البيوتا السربات بوحدهم، هذوك حدا البحر، هذوك ما عندهم علاقه بالدعاره. كاين داك الشيء الكوج لداخل جيت l'affaire، دوك القياطين كتشوف جيت l'affaire جيت دوش، هما اللي كتكون ماشي كلشي، راه ماشي كله الموسم، حيت ما نعممش. ما كنعممش. ضروري. الناس فيهم وفيهم، كاينين نقول لك شي 10 العيالات ديال الدعاره تما، كلها دايرة قيطون. ولاو قيطونه. كله قيطونه والتدخال، ما كاينش ال gendarmes بلا ما نجبدهم، صافي خلينا شي بارك. سيري معاهم. المهم سيري معاهم، ما نهضرش على ال gendarmes. المهم راه عارفين هما، يعني كيتقهواو كيتعشاو، يعني داك الشيء راه داير. يعني الموسم ما كنسموش الموسم، الحركه. ما كاينش حركه، ما كاينش، كاين غير الدعاره تما. نوريك هذا المفعول اللي قالته. الدعاره ما كاينش. انا ما حطيتش اخويا حدا، انا هذيك السيدة ما حطيتش حدا، انا حطيت بعيدة على حدا الديور، حدا الناس مجوجين. وانا مشيت مع بات ولدي على اساس نحضي ولدي، ولدي عنده 17 عام، السي المراقب، مشيت على وديت ولدي، انا مشيت على وديت الموسم كاع، انا ما بقاوش عندي علاقة مع الموسم كاع. عاوتاني نقول لك كاين بعض الناس اللي لاباس عليهم ما كيحنوش عليك، يلقاك تموت والله لا عطاك. وكاينين مساكن الناس الله يعمرها دار. انا بعدا معايا داعماتي، انا بغيت لهم صحيحتهم وضو عويناتهم، معايا شي 5 ولا ما عرفت 6 كيتعاونوا معايا مساكن. وانا كنشكر داك مول السبع، انا بغيت ليه عاد صحيحته وضو عويناتو، بغيت ليه الله يخلي ليه وليداتو ولا عنده ولا ميمتو. وانا بغيت خويا مول الله بلا ما نجبد سميتو، خويا المزعزع فوق مزعزع، انا بغيت ليه الصحيحة وضو العوينات ومول الدجاجة تا هو كاملين، واختي هذيك بلا ما نسميها هي راه كاينه في ال live معانا، وكلهم بغيت ليهم على الصحيحة وضو العوينات، والله يكبر بيهم والله يعطيهم تيغنيهم. انا خوتي راه ما بقيت لا كنكمي لا كنشرب من 2017، وانتم راه عرفتوا القصص، ديروا خديجة التائبه وغتدخلوا القصة ديالي كيفاش شعف عليا الله وكيفاش دخلت الطريق المستقيمة. ما بقيت بغيت حتى شي حاجة، بغيت الخوت غير ناكل ونشرب ونصلي صلاتي ونصوم الاثنين والخميس ديالي وبارك علي ونخلص كراتي، الله يجعل البركة. ويبعدوا مني اخويا هذوك ديال سيدي علي ما يبقاوش اخويا يدوروا بيا. jamais ما كاينش، راه 7 سنين اخويا شمن بلي غنرجع لها، صافي انا قررت وعادت نفسي. انا خويا ملي كنت نشرب وكنت نتقرقب، ملي كنسالي داكشي وكنبغي نعس نبكي وكنطلب الله، تنقول يا ربي تعفو عليا يا ربي، راه ما بغاش انا هذا الحال انا اللي فيه، والله يعفو على جميع المسلمين. انا سبحانه وتعالى راه كيشوف كل شيء. انا ملي كنت ندير شي حاجة راه كنديرها مباشرة، نقزو قالوا كنشرب وكيطلعوا عندي 4 الزلاله. انا عمرك جيتي عندي خويا كمال ولقيتي عندي شي راجل؟ كيهضروا على دابا ولا شحال هادي؟ وعلى دابا على في هاد الدار قال لك انا كيطلعوا عندي 4 الرجال، وكي غندير لهاد 4 الرجال انا؟ لا واحد ما غيلقاش واحد يقتل واحد. كي غندير لهاد الربعه انا؟ السيدة وكلنا 3 شهور واكله شاربه من السليبات ديالي عطيتهم ليها لبستهم، سوارتي كانت شاداهم في يديها، تصور سوارتي. وبنتها خرجت من الحبس جلست معايا شهر، من 4 ايام 4 ايام كنشري لها بيدوزات الماء من عندي، هي تا تنشرب وتنكمي وكان عندي 4. كي غندير لهاد الرجال اخويا كمال؟ عقول لي دابا بيني وبينك، عندي دابا انا نفرض عندي دوك 4 ما غيتقاتلوش ما غيتلاقاوش. 4 بزاف. و4 راه بزاف. ما قالوا 10 ما قالوا 20 قالوا 4. يعني كاين اللي تيقول ان خديجة ما شافتش الحقيقة، غير خرجت كتقول لنا تبت باش الناس يتعاونوا. هذاك الشيء اللي داروه هما دابا. لا انا خويا تبت حقيقة، هيا السيدة اللي غير مسمى راه جات عندي ولقاتني.